بمناسبة العيد الكبير، الشوايه العادية دخلات الثمن ديالها 25 درهم. عندك ديك الشوايه من ذاك العام باقي عليها، ها هي ب 25 درهم. وكاينه هذه شوايه بالمجمع ديالها، نعم لا شي حاجة qualité، الثمن ديالها 89 درهم. ويلا معايا نوريكم بزاف الحوايج جديد على 260. بان ديال الحديد واليد ديال العود، ها انا ماكينة الكبده واللحم الثمن ديالهم 260 ريال عند 260. les assiettes اللي سولتو عليهم ها رجعوا جميع les couleurs اللي فيهم. عندنا هاد الكبار 13 درهم الواحد، جوج ب 24 درهم. كاينين هادو ديال 6 درهم كيبقاو 24، حتى هما فيهم اللوينات وبزاف الموديلات جداد، 6 درهم الواحد و4 ب 20 درهم. راحات الملاح ديال العيد الكبير عند 260 غيكملوا غير ب les thermos الملاح. اجي شوفي معايا لالا، جميع les thermos ابتداء من 90 درهم. هادو الجديد عند 260 الثمن ديالهم 160 درهم. البائد بالاشكال والانواع ديالهم من الصغير حتى الكبير، ديال واحد حتى ديال العائله، بجميع الالوان اللي فيهم. كاين l'argenté وعندنا هاد الشكل doré وبزاف ديال les modèles جديد عند 260. ومرحبا بكم. وجلسه ما يمكنش وتشهاد جلسه هذه حدا البحر، يا سلام. كيسات الجديد عند 260 الثمن ديالهم 79 درهم وكاينين ديال 89. عندنا هاد ال panier هذه نعم لا دي فيها الماكلة ديالك شي والعائله، فيها بزاف اللوينات، الثمن ديالها 69 درهم. ثلاثة ديال البلاطوات ب 29 درهم. هاد الشيء كاين عند 260 جميع الاشكال وجميع الانواع. انا لا ب 29 درهم. الكيسان ما نحتاجوش ندوي عليهم ولاو من العائله، 49 درهم الثمن، ما كاين حتى شي بلاصة اخرى غير عند 260. اشكال تبارك الله بلا ما ندوي عليهم. ومرحبا بكم. قال لها باش غينفعك الزين الا ما خديتيش كوكوط عند 260. تشوفي لي على الودنين اناقة والجمال. انا ما عرفتش كي غتجي فيها التقليه بالكوعين، لا ما يمكنش. الثمن ديالها 269 والصغيرة 220. جميع كل شيء اللي غتحتاجو العيد الكبير كاين عندنا. ومرحبا بكم وتهلا.